اول حاجة قلتها لك قبيلة غادي نقولها لك. عتيقه في عتيقه. تقدري هكا، ولكن فاش تشوفي واحد les gestes كيديروا معاك واحد الانسان وكيبين لك وبزاف ديال الحوايج، ماشي غنبين الوقت اللي كتبين غتعرفي داك الراجل راه vrai، يعني ماشي ديال تخرجيش، وانت automatiquement كتهناي عليه، تقدري تمشي مع فين وهو يمشي مع فين، وبيناتكم واحد الثقة عمياء، انت عارفه ما غادي يوقع بينك غادي ديري والو وما غادي حنا ديري. كانت بيناتنا الثقة عمياء نهار اللي مشيت بوحديتي دارت الزواج ديال والدينا لا بلاتي، والدينا واش كانوا كيديروا شي حاجة؟ والدينا الزواج ديال بكري النية، كانت النية وكان بزاف د الحوايج زوينة الحمد لله. ما كانوش حنات ليليه بكري في وقت والدينا. oui ما كانوش حالات ليليه، ولكن الثقة هي اهم حاجة. واخا ماشي يكونوا حالات ليليه، يكونوا المهرجانات ليليه وكلشي ليلي، والثقة هي اهم حاجة هي اللي باش كتبين. نسولك عاود واحد السؤال اخر، المراة مثلا اذا مشات الحنة ليليه تنشط راسها مثلا، واش علاش كتخسر ليها السمعة في المغرب؟ شوفي باش تكونوا فاهمين، مراة كتمشي لحنه ليليه العقلية و l'esprit تساوي كذا، لحقاش اي واحد يشوفك حنة ليليه كيفاش كيشوفك؟ يقول لي راه سيده اعمال، ولا راها مهندسه، ولا راه كتبني R+4 وكتبني لي فيلا وكتعاود تبيعها. راه دكتورة، حيت دابا انا دكتورة même pas دكتورة ومهندسه. ما كتبانوش راكي دكتورة، اكثر كنتي لاباس شي لباس يعني هي هكا شوميز يعني غوب يعني de nuit حمراء وكذا والمسائل، mini-jupe. mini-jupe وكذا والمسائل. كي كتبان؟ بنادم كيشوفك واحد الشوفه ديال كيتشهى بنادم زعما يهضر معاك ويطيب معاك شي جميلة. ولا كنتي غادية مع راجلك كيفاش غيشوفوك الناس؟ الا كنتي غادية مع راجلك في حاله ليليه وكان في راجلك، هذاك ما يتسماش راجل، هذاك entre parenthèses قواد ديالك. لا ما كنخسروش الهضرة. لا entre parenthèses يعني القواده يعني باللغة العربية، ما خسرناش الهضرة هذه entre parenthèses يعني باللغة العربية. لا هو دابا هذه ما غيتقبلهاش هو الا سمع هذا ال live دابا، حيت هو لا مثلا بحال دخل دخليني موضوع طرف في الموضوع، ما كنهضرش عليه هو، انا كنهضر على واحد خونا في تايلاند لقيتو مع مرتو illusion، كان هو وياها غادي، انا ما كنهضرش على الراجل، انا الراجل ما كنعرفو ما بيني وبينو شي علاقة، هذيك بينك وبين. لكن دابا خصك تعرف بان انا الطبقة اللي كنت كنتمي ليها فعادي المراة كتخرج مع راجلها. انا ما كنهضرش عليك انتيا، يعني انا حياتك ما كنهضرش عليا دابا، ما نهضروا لا عليا لا عليه، كنهضروا على X. كنهضر معاك انا vague، انا كنهضر عامة، انا كنهضروا exact عامة. الطبقة اللي كنت كنتمي ليها عادي المراة كتخرج مع راجلها. علاش في المجتمع المغربي 90% كيبدا كتبان له ماشي عادي؟ نعم. علاش ما كتبقاش تبان عادي للناس؟ شنو ما كتبقاش عادي للناس؟ ما فهمتش. واش المراة ما محقاش انها تخرج تنشط؟ ها قول لي هذا الجواب. automatiquement الا خرجات كتولي عندها اتيكيت انها ما مزياناش. تقدر تنشطي في الدار. لا لا ماشي بحال النشاط ديال الحنة الليلية quand même. يعني تكون يعني بنادم باغي ينشط هكا برا يكون يعني عازب يعني بوحدو célibataire. لا لا حيت دابا مثلا le cas ديالي انا فاش كنت عازبه كنا راه كنقراو وكندمرو وكنبنيو حياتنا. دابا ملي وصلنا وداك الشيء وحققنا الاهداف ديالنا خصنا عاد نخرجوا ننشطوا، ما محقناش. الا عندكم تبارك الله عندك الفلوس ومسائل كري boîte بوحدك، راه كاين الطبقة ديري boîte، ديري boîte، ديري boîte في الكاف وزعي وشطي. لا لا راه كاين الطبقة المخمليه يعني كيف ما كيقولوا، يعني الطبقة المخمليه ديري boîte وزهاي فيها ونشطي، كاين غير كاسه درواس نشاط ضرب طيح. ما كاينش بحال كتكون l'ambiance، الناس الدنيا عامرة، فهمتي؟ ملي كتبغي تعيشي يعني في وسط كتبغي تعيش ديك l'ambiance. عاودنا شوية على ديك l'ambiance دابا، انت بحكم التجربة ديالك كيفاش كتجيك ديك l'ambiance، زوينة ولا خايبة؟ انا فنان، انا مطرب. ياك؟ مطرب، مطرب. ايوا وقيلا بحال ما عمرك شتيني وقيلا هادي راه لا كنشوف كتغني ولكن ما سحبنيش مطرب نيت. لا مطرب c'est vrai. هو ما كرهش تعرض عليا نجي نتطرب ونسمع. نضربك ما خرجتيش نضربك. مرحبا على الراس والعين. جيت لدبي. مرحبا بك. الله يبارك فيك. هذه علبة ليليا. هادشي اللي كيعجبك. ولكن انا باش تعرفي راه ما كنشرب ما كنكل ما كندير والو، واخا في هاد العلبة الليلية. voilà حتى انا ما كنشرب ما كندير حاجة. كندير حتى حاجة. donc الانسان فاش كيمشي للعلبه الليلية automatiquement كتولي عنده اتيكيت خايبة. علاش؟ حيت كما قلت لك العقلية، يعني العقلية المجتمع. علاش ما نبدلوش العقليات à ton avis؟ صعيب تبدلي العقلية ديال الانسان. Tu sais، انا مشيت لشي علبات ليليه في كازا، والله لقيت شي عيالات قد الوالدة ديالي، ناشطين وتيشفقوا وتيتا هما. علاش حتى هي غنقولوا فيها شي كلام خايب؟ كل واحد وكيفاش كيعيش، كل واحد وحريته، كل واحد، يعني حنا ما كندخلوش. كيفاش انا ادافع عن الحريات الشخصيه؟ الانسان بغى يمشي لحانه ليليه، سير اسيدي. بغيتي تمشي للحج، سير اسيدي، ما منعك حتى شي واحد. زعما مادام انك ما كتعداش على حقوق الاخرين فدير اللي بغيت. ياك متفق معايا في هذه النقطة هذه؟ لا، الحرية ديال الشخص كتنتهى عند انا ما كتقيس حرية اخر. مثلا انا كامراة مغربية مشيت ولكن حنا ماشي دول، حنا مسلمين مغاربه. مسلمة. هو donc مراة مسلمة مغربية ما تمشيش؟ لا، ماشي قلت لك ما تمشيش، يعني كل واحد وحريته، غير هو ما تبارطاجيش داكشي مع الناس، هذا ما كان. ما كنتش كنبارطاجي فعلا، يعني كان كيكون داكشي في sphère privée، ما كناش كنبارطاجيوها. لا، ابتليتم فاستتروا. الا واحد تبلا بشي حاجة يستتر، وراه ربي تيعفو، ربي تيسامح. هذه معك فيها. وديك الساعة بغيتي تمشي للحج ودرت النقاب، بصحتك وراحتك. هذيك حريتك. طلعتها في الحيط دير، هذيك حرية شخصية ديالك. كاين شي واحد يدخل يجوجيك فيها ولا يقول لك علاش درتي هذا ولا درتي هذا، ولكن فوقاش الانسان كيولي يجوجيك؟ فاش كتبارطاجي المسائل ديالك مع الناس، كتولي كتبارطاجي حياتك مع الناس، يعني هادي يجيو كيقول لك ما ديرش هادي ودير هادي، وخصك تتقبل هادشي. ما يجيكش لا وعلاش كيقولوا لي وعلاش كيديروا، لحقاش انت النهار الاول حكمتي على راسك تبارطاجي مع الناس هادشي هذا، يعني خصك تكون قدو وقد به، قدو وقد به كيقولوا، تسمع الناس وتسمع اراء الناس، وكاين اللي يصفق، كاين اللي يصفر، كاين اللي يسبك، كاين اللي يعايرك، تقبل. لحقاش هنا ربي راه خلقو فرق، راه كي كتهضري مع بحر، راه بحر تبارك الله، راه عامر الناس، كاين اللي عقلو زوين، كاين اللي عقلو موسخ، كاين اللي مؤدب، كاين اللي ما مؤدبش، كاين اللي قاري، كاين اللي ما قاريش، كاين اللي واعي، كاين اللي ما واعيش، كاين بزاف ديال الطبقات وبزاف ديال الناس وبزاف ديال العقليات. يعني الواحد كياخذ هادشي ال social media سطحيه، فهمتي، وكيمشي في طريقه وكيشق طريقه وربي كيسهل الامور. هذه ال social. يعني انا الفكرة ديالي، الا شي مراة وقاريه وبغات تمشي تنشط، حق هذاك زعما حق دستوري، حرية شخصيه. كاين اللي ما غاديش يوافقك الراي، ما حتى كاين الناس غادي يوافقوك الراي، كاين الناس مثلا غادي يوافقوك الراي، كاين الناس غادي يجيو contre ك، واش فهمتي؟ contre دابا فعلا contre. وكاين اللي غادي يكون معاك. شوفي دابا مشكلة الهضرة اللي قلتي، كاين اللي غادي يجي معاك في صفك وكاين اللي غادي يجي contre ك. لا، داكشي علاش كنقول مع راسي حنا في 2025 ما خصوش يكون هذا واحد يخلق جدل في la société. ما خصش المجتمع ديالنا يقول واه مشات الحانه ليليه اذا فاسده. لا، يقدر تمشي الحانه ليليه وتكون ما كتشرب، ما كتكمي، ما كتسكر، بحال le cas ديالك، ياك؟ انا كنمشي كنغني خدام، انا كنمشي خدام، فهمتي، انا كنمشي خدام، يعني هذا مسائل كنسالي كنهبط في حالاتي، والله يسهل على اي واحد، انا ما عنديش grande اشكال يعني. هذاك الشيء اللي كاين. يعني دابا غير ديك الفكرة ديال الفكره انا اللي بغيت نوصل هو الحانه ليليه c'est pas forcément المكان ديال الفسق والفجور وفي داكشي كامل اللي كيبقاو يقول. راه مكان ديال النشاط، كتصنت الموسيقى، ماشي مكان ديال الفسق والفجور. يعني فيها الموسيقى وفيها كذا. فيها النشاط، فيها الموسيقى، فيها بزاف د الحاجات. حتى شي بلاصة ما فيها هادشي اللي قلتي، راه بنادم اللي كيرد فيها هادشي هذا بالهضره، فهمتي، وبالطريقه ديالو، بهضرته، بالافعال ديالو، باش كتولي ديك البلاصة دايرة بحال هكاك. تماما، ما هي normalement c'est un lieu de divertissement، يعني مكان عمومي للهو واللعب والنشاط والضحك وصافي. زعما كتمشي كدوز شوية ديالك وترجع لدارك وتعاود تبدا حياتك le lendemain عادي. ما كاين لاش نردوها حنايا وفسق وفجور وما عرفتش داكشي، تبقى تسبيها، ياك؟ oui، في حرية شخصية ديالك هذه. حرية شخصيه. حرية شخصيه، يعني اللي فيها يعني اللي بغيتي تقدري تمشي. راه قلت لك شنو كاين، كل غادي يجي معاك، كل غادي يجي ضدك، انت كتشوفيها. Vivre à l'étranger؟ Non, non, non، انا je suis à Casa، وكازا كيمشيو des filles، des jeunes، des femmes mariées، des femmes كبارات، عادي. زعما sincèrement كازا العقلية مبدله، ماشي بحال مدن متحفظه مثلا، encore plus زعما moins que كازا يعني. واش عملت القضية سكينه، ديما سطر عليها بالحمر، حنا في واحد المجتمع محافظ، كونوا فاهمين، المغرب. مجتمع محافظ 100%. لا من الثقافة ديالنا، لا من العادات، لا بزاف ديال الحوايج. ايوا يعني هادشي هذا خصك تحطيه بعين الاعتبار. تقدري كنتي في واحد الطبقه، يعني هادشي ما كانش كيبان لك، فاش وقع فيها السيزي، وقع فيها كذا، عاد ولات كتبان لك الحياة مزيان، عاد وضحت لك قدامك. خصك تفهمي مزيان باللي حنا عند مجتمع محافظ 100%، ماشي كيف ما كنتي كتصوري وفين كنتي يعني عايشه في الطبقة يعني ديال البيت خو كدا وما على بالكش، وال G-classe وفيلا ب 500، فيلا بمليار، فيلا بمليون و200، فهمتي، والكيراتين وداكشي. فاش نزلتي لارض الواقع وعشتي يعني دخلتي للميادين وتحكيتي وعرفتي ناس، بحال الفيلم ديال سعيد الناصيري، بقى عايش فيها ويقلبها فريشه في الحقيقة. بحال دابا راكي في الحقيقة. دابا خاصك تفهمي باللي راه اغلبية الناس اللي كيتفرجوا فيك راه ولاد الشعب، قليل اللي كتلقاهم من الطبقة يعني كذا، كاين اللي جايبها من الزيرو وكاين اللي جايبها من كذا، وكل واحد وين جايبها. والله يسهل على الجميع. تماما، الله يسهل عليك. خاصك تفهميها وصافي. لا انا فهمتها، غير انا دابا تنقول مع راساتي ما خصناش نبقاو نحكموا على بنادم من العنوان. هي دابا انا شافوني عندي تصويره فيديو ديالي في حمله ليليه كلشي نزل عليا، راه كنت مع راجلي اسيدي. oui فهمتك، ولكن قلت لك كنتي في واحد الطبقة داكشي مخبي بيناتك وياك، كتضحكوا كتشطوا ما كتبارطاجيش المسائل ديالك. ولكن راه كاينين الناس هنا وهادشي هادشي كيجيهم bizarre، وانا منهم يقدر يجيني باش نشوف راه مع راجل هكا في boîte، او هادي واش الراجل هذا vrai، كتجيني bizarre. انا تجيني bizarre كبزاف بحالي غتجيهم bizarre. يعني عادي تخلقي بها الجدل. donc هادشي علاش خلقت الجدل دابا، je comprends mieux. فهمتي دابا هذا الحل، فهمتي. انا حطيتك في الصورة 100% دابا باش تفهمي مزيان. الصورة surtout باش قلتي لي نتايا براسك وما تقبلش على مراتك، donc زدتي. انا براسي ما نقبلش انا على مراتي، كنهضر على راسي، وجهه النظر ديالي انا مع مرتي، انا ومرتي، انا مرتي ما نقبلش يمشي معايا ال boîte، ما ندخلها ال boîte، ما نبغيش. وعاوتاني كاينين الرجال كيدخلوا عيالاتهم لل boîte، هادوك عاوتاني عندهم حرية شخصية، هادوك شغلهم هذاك، انا ما على باليش انا، فهمتي كيفاش؟ هو كيبقى حرية شخصية ويقدر يكون كيعرف عاوتاني هضره اخرى، يعني كيبغي يديها تشطمات زعما ما عرفتش، كل واحد وكيفاش. كاين اللي كتكون عنده غير على مرتو، كاين اللي ما كتكونش عنده غير على مرتو. كاين مثلا انا مرتي ما نبغيش ندير ال boîte يبقاو يزاو عليها، تمشي للطواليت يبقى يدير فيها بنادم شارب مسكين، يبقى يدير فيها هكا، يبقى يطلع ويهبط فيها ويزهى عليها، انا هذيك ما نتقبلهاش. مرتي ام ولادي مثلا غادي يجي واحد غنديها معايا تضرب معايا الكاس، ويدير خي يجيبها يبقى يدير فيها بحال هكا، يبقى يعبرها بعينيه، يبقى يطلع ويهبط، شوية قاصحة. نظرك عادية انت جاتك؟ انا ما حيت عقلي ما كانش خامج. لا à part خامج ولا ماشي خامج، دابا حنا غادي نهضروا كهضريه، يعني كهضره سطحية. دابا انت مع واحد انسان يعني ماشي راجلك، X بن X، كنهضروا على X بن X، دابا كنهضر معاك على X ماشي تا انت، كنهضروا على واحد الانسان مع واحد الانسان، دابا كنهضر على راسي باش نحطك في الصورة. غادي نجيب معايا مرتي وانت راكي تما في ديك ال boîte راجل، انت هي نحطك في صفة راجل ومرتي نايضه تمشي للطواليت، ياك في نظرك، ولابسه لباس هكا والفخاض باينين والرجلين وكتمشى طرق طرق للطار، وبنادم جايب واحد ويجي غير يضرب الكاس يا بالفقصه يا بكذا، كل واحد شنو عنده. ولا جاتو داك الحنين بغى نظر كيفاش كيشوف فيك، يقدر يكون حنا ما غيوصل.